السلام عليكم اعزائي الطلبه والطالبات، ان شاء الله تكونوا بصحه جيده. مرحبا بكم في القناه الدعم الجامعي. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نعمل واحد الغوزيمي سامبل لا سويت ديال لي زوبيراتور. قبل من هذا الفيديو تعرفنا على لي زوبيراتور غراديون. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نتعرفوا على لي زوبيراتور ديفيرجونس. فوالا. قبل ما نبداو ان شاء الله في هذا الفيديو ما تنساوش انكم تشتركوا في القناه وتبارطاجيو لو لين ديال الفيديو مع تو لي زيتيديون باش ان شاء الله ينضموا للقناه ونعمل لكم بليزيور ديال لي فيديو تكون واحد الاستفاده ان شاء الله اكبر. Voilà la notion en général, l'opérateur divergence. Voilà donc هذه هي la notion ديال divergence. كنعمل هنا divergence ou bien كنعمل نابلة vecteur. Donc divergence ou bien نابلة vecteur. Donc les deux la notion راه exact. Voilà. La première cas غادي نشوفوا الكارتيزيان. قلنا لي كوردوني ديال الكارتيزيان دائما هما اكس y z. تري بيان. ديفيرجونس دو كوا دو اف. فوالا فيكتور اف هادي راه لا ريغل اون جينيرال اللي هي شنو دونك ديفيرجونس راه الصيغه ديالها دونك هي هادي نابلا فيكتور. كنعمل هنا سكالير. فوالا قلنا لي كاركتيرستيك ديال هاد لوبيراتور ديفيرجونس سي ان سكالير. كنعمل سكالير فيكتور اف. فوالا. Voilà donc égal la dérivée partielle de f de x par rapport à x. يعني كندير الاشتقاق par rapport à x زائد ما كنديرش الفيكتور. قلنا دائما divergence c'est un scalaire. زائد la dérivée partielle de f de y par rapport à y. Voilà زائد la dérivée partielle f de z par rapport à z. يعني كندير الاشتقاق par rapport à z. Voilà donc هذه هي يعني l'opérateur divergence ديال الكارتيزيان. La deuxième cas غادي نتعرفوا على l'opérateur divergence في لوكا ديال سيلندريك. قلنا لي كوردوني ديال سيلندريك توجور هما r تيتا z. تري بيان. او بيان غو تيتا z. دائما سيلندريك باش كنميزوه ما بين سفيريك دائما سيلندريك تيكون عنده ان سول اونغل. تري بيان. باش ملي كتبغيو تدرسوا لا سينيماتيك دونك هادشي خصكم يعني تضبطوه مزيان. دائما السيلندريك كيكون عنده ان سول اونغل. تري بيان. ديفيرجونس ديال لي فيكتور اف ايغال كوا ايغال نابلا فيكتور سكالير فيكتور اف. تري بيان. لي كوردوني ديال السيلندريك قلنا دائما هما واحد على ار. كندير هنا واحد على ار لا ديريفي بارسيال بارابور ار دو كوا ار اف دو ار. شحال من واحد يعني شحال من لي زيتيديو كينسى هاد ار. دونك تري امبورطون هادي راه كندير هنا ار اف دو ار. تري بيان. يعني هادشي كامل راه داخل في الاشتقاق بارابور ار. فوالا زائد واحد على ار لا ديريفي بارسيال دو كوا دو اف دو تيتا بارابور تيتا. يعني كندير الاشتقاق بارابور تيتا زائد لا ديريفي بارسيال دو اف دو زد بارابور زد. تري بيان. كندير هنا الاشتقاق ديال زد. فوالا دونك هذا هو لوبيراتور ديفيرجونس في لوكا ديال سيلندريك. La troisième cas غادي نتعرفوا على لي زوبيراتور اوبيراسيونيل في لوكا ديال سفيريك. قلنا بلي سفيريك لي كوردوني دائما هما ار تيتا في. فوالا دائما لي كوردوني ديال سفيريك اللي هما ار تيتا في. سفيريك دائما تيكون عندها جوج ديال لي زونغل. تري بيان. ديفيرجونس دو اف فوالا دونك يعني فيكتور ايغال كوا ايغال نابلا فيكتور سكالير vecteur f. Très bien. Égale quoi? Égale 1 sur r au carré. La dérivée partielle par rapport à r. هنا كنعمل r au carré f de r. Très bien. زائد واحد على r sinus de θ. La dérivée partielle par rapport à θ de quoi? Sinus de θ f de θ. Très bien. زائد واحد على r sinus de θ. La dérivée partielle de f de phi par rapport à phi. Voilà donc هادو هما لي كوردوني ديال لي زوبيراتور سفيريك. تري بيان. وكاينين لي ديمونستراسيون ديالهم راه كلشي هادشي راه كاينين لي ديمونستراسيون ديالهم. فوالا الا كنتم محتاجينهم قولهم ليا في لي كومونتير باش ان شاء الله نعمل لكم شي فيديو يكون خاص في هاد لي ديمونستراسيون. فوالا دروكا غادي نتعرفوا على لي بروبريتي ديال لوبيراتور ديفيرجونس. لا بروميير لا بروبريتي ديفيرجونس de vecteur A زائد vecteur B. Très bien. Égal quoi? Égal نابلا vecteur كنعمل هنا scalar
فيكتور A زائد فيكتور B. très bien. كنعمل هنا فقط النشر. voilà égal quoi égal نابلة فيكتور سكالير A فيكتور très bien زائد B voilà سكالير B فيكتور. ممكن نكتب على هاد الصيغة أو بيان نكتب على هاد الصيغة ديفيرجونس دو A زائد ديفيرجونس دو B، يعني نجي من الأول هنايا ونبدا ندير النشر. دونك لي دو غولاسيون راه اكزاكت. très bien. La deuxième propriété, divergence de f vecteur A égale vecteur nabla, voilà, scalaire, دائما قلنا divergence c'est un scalaire, scalaire f vecteur A, très bien. voilà donc شنو كنعمل هنايا؟ كنخرج هنايا f, voilà donc تنخرج هنايا f égale f vecteur nabla, voilà, scalaire vecteur A, très bien. زائد هنا خرجت f، دروكا غادي نخرج فيكتور A زائد فيكتور A مضروب في فيكتور نابلا سكالير f، فوالا ايغال f ديفيرجونس. دونك هادي شنو كتعطينا؟ هادي هي الديفيرجونس دو A فيكتور A زائد قلنا دائما نابلا فيكتور فوا f راه هو الكراد، فوالا دونك نابلا f نابلا فيكتور f راه هو الكراد دو f. خصكم تفرقوا ما بين هاد لا نوسيون وما بين هاد لا نوسيون. قلنا دي نابلا فيكتور سكالير، يعني عندي هنايا سكالير، شوف نابلا فيكتور سكالير فيكتور A راه هو ديفيرجونس دو A. إلا كان عندي فقط فيكتور نابلا مضروب في F، يعني ما عنديش هنايا سون فيكتور، راه هو الكراد دو F. دونك كنعمل هنايا كراد فيكتور F باش غير تفرقوا ما بين هاد لي دو لا نوسيون. Voilà. La troisième propriété, divergence scalaire, vecteur rotation مضروب في vecteur f égale quoi égale نابلة vecteur كنعمل هنا scalaire حيت عندي divergence scalaire يعني لا نوسيون ديال هاد الغوتاسيون مضروب في الفيكتور f اللي هو البرودوي فيكتوريال. دائما الغوتاسيون يعني لا ترودكسيون ديالو هو البرودوي فيكتوريال. هادشي ان شاء الله غادي نشوفو في الفيديو اللي غادي يجي ابري ان شاء الله. دائما الا عندنا الغوتاسيون كندير هنا البرودوي فيكتوريال. تري بيان دونك فيكتور اف ايغال زيرو. هادي فقط واحد الخاصيه امتى كنستعملوها بالضبط؟ في لي زيكواسيون دو ماكسويل. فوالا voilà quatrième propriété, divergence scalaire grade vecteur f. voilà égal quoi قلنا divergence لا نوسيون ديالو هو نابلا فيكتور سكالير حيت عندي هنا ديفيرجونس. voilà لا نوسيون ديال grade vecteur f اللي هو نابلا فيكتور f. très bien. نابلا فيكتور سكالير نابلا فيكتور كيساوي نابلا او كاري سون فيكتور فوالا f. او بيان كيساوي كذلك ملي تيكون عندي هنايا نابلا فيكتور سكالير نابلا فيكتور راه هو دلتا اف. خصكم تعرفوا بلي هاد نابلا او كاري راه هو دلتا. صافي دونك نابلا او كاري راه هو دلتا سا ديبون على حساب لي كوردوني، واش كارتيزيان واش سيلندريك او بيان سفيريك. فوالا. cinquième propriété, عندنا هنايا البرودوي فيكتوريال. عندنا ديفيرجونس سكالير دو A برودوي فيكتوريال B فوالا ايغال كوا ايغال نابلا فيكتور سكالير. قلنا دائما ديفيرجونس راه هو سكالير برودوي فيكتوريال A B. تري بيان ايغال كوا كنخرجو هنايا A، دونك كنخرج هنايا A اللي هي ناقص A فيكتور برودوي فيكتوريال نابلا فيكتور B فيكتور. تري بيان بعد ما خرجنا A دونك دروكا غادي نخرجو B زائد B برودوي فيكتوريال ديال اش ديال نابلا فيكتور A فيكتور. تري بيان فوالا ايغال ناقص A فيكتور. يعني دائما البرودوي فيكتوريال راه كيعطينا الغوتاسيون. دونك هادي تري امبورطون، دائما البرودوي فيكتوريال كيعطينا الغوتاسيون ديال بي زائد بي فيكتور. قلنا نابلا فيكتور برودوي فيكتوريال دو A اللي هو شنو؟ دونك عندنا هنايا برودوي فيكتوريال سيتادير الغوتاسيون دو A. تري بيان دونك هذا هو لا ديرنيير بروبريتي